طفولة عادية بحال كاع الدراري. فاش كنت في السيزيام تغرمت بواحد البنت كانت مفوجة معايا، عينيها خضرين وشعرها صفور ووجهها صافي يتمناها كل واحد. وطبعا سولت عليها اللي كيقراو معاها وحتى ولاد دربها، بغيت نعرف واش عينيها بصح خضرين ولا غير دايرة العدسات، حيت كنت مخطر مع صاحبي احمد على 50 درهم. واحد النهار بقيت عاطس على دارها حتى يخرج شي حد من عائلتها. أذن المغرب تفتح الباب، خرج واحد الراجل تبعتو، دخل للجامع، دخلت حتى انا توديت وصليت حداه. فاش سالينا تسنيت ينوض باش نتيقن ليه من عيني، ولكن بقى جالس حتى يكمل الدعاء. بقيت حتى انا جالس سال الدعاء طلع عندي: واش انت ولد محمد؟ كيعرفني. طلع صاحب الوالد وعينيه طلعوا خضرين. غير خرجت من الجامع بديت كنجري عند صاحبي احمد في الدرب، قلت لي راه باك عينيه خضرين. قال لي صافي كتسنى 20 درهم. واحد النهار كان اضراب وخرجونا من كاع الاقسام، بانت لي غاديه بوحدها، قلبي بدا كيضرب. هذه هي الفرصه. مشيت عندها، شافتني قاصده وهي توقف، قلبي بغى يخرج من بلاصتو. مديت ليها يدي وقلت ليها السلام. قالت لي وعليكم السلام. قلت لي انا مفوج معاك، امتى غيسالي الاضراب؟ قالت لي ما غاديش نقراو اليوم وغدا. عطاتني بالظهرها ومشات. شديت ليها الصاك ديالها، ما عرفتش منين جاتني هاد الشجاعه. قلت لي اجي فين غادا؟ ما شهدتش علاش جيت عندك. قالت لي وعلاش؟ قلت لها انت كتعجبيني بزاف ومدها لي وانا كنتسنى فشي فرصه بحال هادي. شوفتها تبدلو. كملت: الصراحه فاش كنشوفك واخا غير من بعيد قلبي كيبدا يضرب. تقدري تعطيني النمره ديالك؟ قالت لي بلي ما عندهاش. فاش قالت لي هكا تشجعت اكثر وعرفتها بلي ما رفضاتش، وطلبت منها الكونت ديال الفيسبوك ديالها. قالت لي عطيني ديالك وفاش نفكر غادي نرد عليك. النهار الاول، الثاني، الثالث، دازت سيمانه، صيفطات ليا ميساج: نشوفك خدام على 10 في الليسي. صورتها ما فرقاتش عينيا، كانت زوينه بزاف. وصفتها لكم وما وصفتش راسي. كنت ضعيف شويه وسمر، كان فيه الحبوب في وجهي وكانوا عينيا داخلين. كنلبس عادي وما كنتش شي دري في شكل، ولكن كنت قراي وعندي الثقه في النفس. فعلا تعرفت معها ولفتها، اندمجت معها مزيان بحال الا كنعرفها من زمان. ما بقيتش كنعتبرها غريبه، بالعكس ولات قريبه مني بزاف. دابا بغيت نهضر على الوالد سي محمد. كيف كانت كتقول لي الوالده، كان خدام في البنين، كيمشي في الصباح وكيرجع في الليل. عبوديه من نوع خاص، عبوديه ديال القرن 21. كيمشي بخاطرو وكيرجع بخاطرو. بصراحه ما كنتش كنعرفو مزيان حيت ما كنشوفوش بزاف. الله يسمح لي كنت كندوز من حداه بعض المرات انا وصحابي وكندير راسي ما كنشوفوش باش ما يحشمنيش قدامو. واخا هكاك كان كيفتخر بيا مسكين، حيت ديما كنت كنجي الاول وعلى قبلو باش يبقى عنده واحد الامل في الحياه، ويعرف بلي تماره اللي كيضرب ماشي فابور. ما كانش كيضربني بزاف حيت الوالده اللي مكلفه بهاد المهمه. واخا كانت مريضه كانت كضربني. انا بوحدي اللي عندهم معولين عليا بزاف، باغيني ننجح في حياتي ونحقق داكشي اللي ما قدروش هما يحققوه. العائله كلمه غريبه عليا بزاف، ما كنعرفش المعنى ديالها. كنسمعها في الدرب في المدرسه وما كنعرفش اش كتعني. المصطلح الوحيد اللي كنفهم هو الاسره. في الدار ما كيزورنا حتى حد الا صحاب الوالد مره. واخا كان بناي، الوالد كان مهلي فيا، كيشري لي الكتب والحوايج بلا ما نقولها ليه، ومره كيدور معايا. واحد النهار درت معاه احلام في البلاصه فين كنتلاقاو ديما. بقيت جالس معاه شويه، واحد اللحظه صونا التليفون. جاوبت: الو شكون؟ لقيتو صاحبي احمد. قلت ليه امتى تعيط عليا غير دابا؟ قال لي شوف دوز لداركم دابا. قلت ليه راني ما مساليش. قال لي دوز ضروري يا صاحبي. قلت ليه ما صوتكم بدل. قال لي واش غادي تجي؟ قلت ليه صافي انا جاي. ما مشيتش داك النهار، بقيت معاه احلام. واحد الساعه اخرى ما كنتش كنتصور بلي حاجه بحال هاديك يمكن توقع. ما طاحتش لي على
على بالي. كنت كنسحابو كيتفلى عليا. فاش فرقت معاه وصلت للدرب لقيت جوقا قدام الدار، كلشي يتلشي رجعتي. تخلعت، تحب لي راسي داير شي زبله. بغيت نهرب ولكن فاش سمعت صوت البكا رجعت. قربت للدار، جا عندي احمد وعنقني. قلت ليه مالك اش كاين؟ قال لي البركه في راسك. دفعتو وغوت عليه. حيد منك هاد الفعايل، ما رجلا ما والو. جريت على بنادم اللي واقف حدا الدار وبقيت كنسب فيهم. هبطات الوالده سولتها اش واقع. قالت لي والدموع في عينيها، باباك مات ولدي. كيفاش؟ ما يمكنش. قلت لي كتت بنتي بعدي مني. طلعت للدار كنجري ودرت لي كتف ودنيا. مات الوالد. فقت داك الصباح بغيت نشوف احلام هي اللي كتحس بيا، هي اللي تقدر تعاوني في هاد الظروف. فكرت في صاحبي احمد، حتى هو يقدر يعاوني يوريني اش ندير. المهم ما مشيتش عند حد. تفكرت الوالده والمرض ديالها، عرفتها صعيب تصبر. حليت الباب ديال البيت، لقيت الشوقة عاوتاني. كنت معاهم الوالده. عيطت ليها، شافتني وهي تجي لعندي. عنقتها، هادي اول مره كنعنقها فيها. سولتها على الوالد، قالت لي في العشيه نمشيو لعندو. جات العشيه مشينا لعندو. في الطريق سولت الوالده كيفاش مات. قالت لي مات في الخدمه ولدي، طلقت لي رجلو. وصلنا ودخلنا، جبدت الوالده واحد الورقه عطاتها لواحد السيد. بغيت نشوف الورقه اش فيها. بانت لي نمره، الرقم ديال الوالد. ما بقاتش سميتو سي محمد ولا نمره. عطانا جوج كمامات لبسناهم وتباناه. دخلنا لواحد البيت فيه بزاف د الثلاجات، وحده فيهم كان فيها الوالد، وحده فيهم كان فيها با. شاف الورقه وفتح لي فيها الوالد. قربت شويه، قال لينا واش مستعدين. هز عليه الغضب. تخلعت منه، تخلعت منه بزاف. عمري ما شفت هذا المنظر. فمو كان زرق، الشوفه ديالو خاويه. تشجعتو بست ليه راسو. اخر مره كنت كنبوس ليه راسو. الصراحه فرحت ليه فاش مات. جا الوقت اللي غادي يتحرر فيه من العذاب والظلم اللي كان عايش فيه. اخيرا غادي يرتاح. بغيتو ما يسمحش لي لهاد الامور، بغيتو يدعي الله ياخد ليه حقو. خرجنا من تما. سولت الوالده على الموعد ديال الدفن. قالت لي راه غادي يجي الطبيب يشوف يقادو شي اوراق ومن بعد غادي يدفنوه. كنت غير كنخرج كنتمشى، وفي العشيه كنرجع كنسمع الموسيقى وكنعس. الموسيقى كانت كتنسيني كلشي، كانت هي العالم الثاني ديالي. درنا جنازه، بطبيعه الحال جا بنادم ياكل. اللي كنعرفهم كانوا قلال، والاغلبيه عمري ما شفتهم. هادو هما صائدو الجنائز. شي ناعس، شي كيهضر، شي كيضحك. ما حاسينش بيا، ما حاسينش بالفراغ اللي فيا. باغيين غير ياكلو، باغيين غير يزردو. كيفرحوا البنادم الا مات. تعصبت بزاف، قلبت واحد الطابله وخرجت. دارت الايام وقربت الامتحانات. ما كنتش كنمشي لليسي. مرة كنشوف احمد. احلام من نعمة الوالد ما عمري ما شفتها. في الدار ما كاينش اللي يصرف، ما كاينش اللي يخلص الكرا. كنا معولين على فلوس التأمين ديال الوالد. عطلاهم علينا. بعت الكتوبة ديالي، MP3، تليفون، بعت واحد التلفازة، بعت شي حوايج، بعت البيسي اللي لقيتها في الدار كنبيعها. جمعت شي فلوس عطيتهم الوالدة تصرف بهم وتشري الدواء اللي خاصها. داز الامتحان ديال الباك اللي كنت معول نجيب فيه 17 ونحقق حلم حياتي، ندخل كلية الطب. من صغري وانا كنحلم بيها، كانت هي الهدف ديالي في الحياة. بقيت كنقلب على خدمة. في الاول صيبت CV ودفعتو للشركات، ولكن ما عيط عليا حد. مشيت عند المعامل، المطاعم، حتى القهوة. شحال صعيب تلقى خدمة في هاد الزمان. شحال صعيب تلقى واحد يقبل عليك تكون عبد المطيع ديالو. دير اللي يقول ليك، تجلس وقت ما بغا، تجي وقت ما بغا، تمشي وقت ما بغا، يهدر معاك تحني راسك وتقول نعم. وفي المقابل يعطيك شي وريقات تسد بيهم جوعك. الوالدة تزاد عليها الحال، ولات شادة الفراش. الفلوس تقاداو، مول الدار كيتسالني 3 شهور. مشى دعنا للمحكمة. تأزمت الوضعية بزاف، ما بقى عندي ما نبيع. واخا هكداك
عمري مديت يدي لشي حد. الوالدة خاصها الدواء، خاصها ما تاكل بعدا. تفكرت 50 درهم. جيت عند احمد قلت ليه عتقني بيها، ما كانتش عنده. عطاني التليفون ديالو، عمري ما ننسى خيرو. بعتو وديت الوالدة عند الطبيب، دوزت ليها ودرت ليها التحليلات. درت ليها التحليلات بدوك الفلوس، ولكن قال لي الطبيب بلي ضروري خاصها دير عملية في اقرب وقت، حيت الحالة ديالها ولات صعيبة بزاف. ما كانش عندي منين نجيب الفلوس، وحتى العائلة ما كنعرفوهمش. عام دابا باش مات الوالد وما كاينش اللي سول علينا. كنت معول على فلوس التأمين، كيف كيقولوا اللي عند باب واحد الله يسدو عليه. دعيت ربي يفرج عليا، دعيتو يعاوني حتى هو اللي بقى ليا. داك النهار دزت حتى الدار ولقيت واحد البرية من صحاب التأمين، وعرفت ربي ما تخلاش عليا. قالوا لي جيب لاكارت وشي وراق ودوز تاخد رزقك. ربي ما سدش عليا داك الباب. مشيت عند الطبيب قلت ليه يحدد موعد يدير فيه العملية، واتفقت معاه على الثمن. وخا العملية كانت صعيبة شوية ونسبة النجاح ديالها قليلة. الوالدة بقات عندها في المصحة. كندوز عندها في الليل حيت في النهار كنت كنقلب على خدمة. ما كانتش كتبغي تبين ليا بلي راها مريضة، كانت كتضحك معايا وتعاود ليا على طفولتي وعلى المشاكل اللي كنت كندير. وخا في ديك الحالة دوزت معاها نهار زوين. الليلة اللي قبل العملية تفكرت تاني أحلام، تفكرت الأيام الزوينة اللي دوزت معاها، تفكرت ضحكتها مشيتها وريحتها، تفكرت المشاعر اللي كانت بيناتنا، تفكرت الأحلام اللي كنت راسمها لها في خيالي، تفكرت الدار اللي كنت باني ليها في أحلامي. عرفت بلي ميمكنش نعيش بلا بيها، وحاسس بلي بدات كتبعدني، بدات كتفلت من بين يدي. هي في الطريق وانا في الطريق، هي في طريق النجاح وانا في الهاوية. الدنيا دارت بيا ما بغات. ديك الليلة ما دانيش نعس، وفي الصباح دخلوا الوالدة لغرفة العمليات. دخل معها الطبيب وشاف رمليات. كندعي الله يعفو عليا وينجح العملية. كنت معول تنجح، كنت متأكد. وأخيرا تحل الباب. خرج الطبيب، شوفه في عينيه مبدلة. فاش وصل قال لي جوج كلمات، جوج كلمات: البركة في راسك. سالت الدمعة من عيني، حسيت بالحقرة. نقدر نقول هذا أسوأ نهار في حياتي. الحبل اللي كنت شاد فيه تقطع، الأمل اللي كان عندي تبخر. أول نتقاتل مع الزمان على قبلها، ولكن دابا العزيمة ديالي غادا تمشي، والدنيا ما غيبقى عندها مذاق. في ديك اللحظة عرفت بلي حياتي سالت، صافي سالت. حسيت بلي هو السبب. شعلت النار في قلبي، ضربتو طاح الأرض وبديت كنعفس عليه. جا واحد البوليسي، مشيت كنجري لغرفة العمليات. دخلت وشفت الوالدة، بست ليها راسها، وحتى هي لآخر مرة كنبوس ليها راسها. داوني للحبس بلا تحقيق بلا محاكمة، اش من حقوق يبقاو عند اليتامى. فاش دخلت داوني للزنزانة ديالي، وكيف العادة خاصهم يتعرفوا عليا. نطق واحد بسميتي وتبعها بالضرب والجرح. في الزنزانة ديالي كانوا معايا 3 السجناء، واحد كبير وجوج في العشرينات، بحال شي أسرة. دخلت عليهم قلت السلام. رد عليا الراجل الكبير. مشيت للناموسية ديالي وتكيت، بقيت كنشوف في الحيط وكنفكر. الراجل كان كيقطع في الخضرة، دوك الجوج كانوا كيلعبوا الكارطة. عيطولي نلعب معاهم، قبلت. تما تعرفت عليهم مزيان. قالوا لي بلي تشدو على السرقة، وعاودوا لي على الفلوس اللي شفرو، واللي مازال كيتسناو الا خرجوا باش يشدوهم. فاش سولوني جاوبتهم. صيفط واحد الطبيب كوما. ضحكوا، حتى الراجل ضحك. سولني وعلاش، قلت ليه مات الوالدة بسببه. فاش قلت هاد الكلمات سكتو. واحد شوية الراجل هدر. وقيلا كاين واحد الحاجة سميتها الخطأ الطبي، ولكن ما كاين باس، مزيان الواحد ياخد حقه بيدو. قلت ليه عرفت، ولكن الخطأ الطبي في سبيطار المخزن ماشي في الكلينيك. سولني واحد منهم، قال لي واش ما عندكش باك. قلت ليه الوالد مات الله يرحمه. سولني الراجل ويلي مدبر على راسك بعدا، شي حرفة شي دبلوم شي حاجة ديرها فاش تخرج. قلت ليه ما كاين والو، لا دار لا دوار. بقيت فيهم، خلاوني نتغدى معاهم.
السالينا قرروا يعلموني الشفرة ويوروني خفة اليدين وكيفاش نهز المضى ونتحكم فيه. بغوني نخرج ما يتقطعوش بيا الحبال. تماك علموني الاجرام، عالم اللي ما عمري ما شفتو، عمري عشتو، عالم كان جديد عليا. تعرفت على شي دراري اخرين اندمجت معاهم، كنت كناكل ونشرب على حسابهم، كنكمي على حسابهم، عيشوني في جنة معاهم. كل واحد كيعلمني شي حاجة. واحد قال لي فاش تضرب شي واحد ضربو لوجهو باش يبقى يتفكرك. واحد قال لي ما تضرب لواحد حتى تاكد بلي درتي التومه في المضى. علاش؟ باش عمرها ما تبرا. دازت 3 شهور زوينه بزاف، نسيت فيها همومي وعتابي. جا عندي واحد السيد قال لي نوجد راسي حيت غادي نخرج، وقال لي الوالده دفنوها في واحد المقبره. عطاني العنوان ديالها. تودعت مع صحابي وعدتهم بلي غادي نولي نزورهم مرة ولا سهل عليا الله ما نساهمش. الوعد اللي ما عمري ما وفيت بيه. فاش خرجت بغيت نشوف صحابي القدام. زدت للدرب كاع اللي كنعرفهم ما بقاوش تما. في الحقيقة انا ما بقيتش تما. الدار اللي كبرت فيها جراو عليا منها وسكنوا فيها اسرة اخرى. كان عندهم دراري باقيين صغار وولد صغير. يمكن قصة اخرى بحال هادي غادي تعاود معاه. هذا هو قانون الغاب. لقيت مع واحد الدري ما عنديش معاه بزاف. سولني واش تحولتو، قلت ليه دري ما فراسو والو. سولتو على احمد، قال لي راه عطاوه من حيقرا ولا برا ما حسيتوش. فرحت ليه. مشيت نسول على احلام، لقيتها مشيت تقرا الطب في مدينه اخرى العلم ديالنا بجوج. الصراحه انا اللي قنعتها دير الطب باش نوليو طبيب وطبيبه. من الاحلام ديالنا نوليو نفيقو في الصباح، نشربو قهوه بوحدها، نمشيو للسبيطار، من بعد نتلاقاو مع العشاء، ناكلو كرواسه والحليب، من بعد نتلاقاو مع 12 نتغداو ونبقاو في السبيطار نداويو الناس حتى الليل. احلام ضيعتك من يدي. لا ما ضيعتكش، الزمان اللي فارقنا. نتمنى تنسيني. حيت فهاد اللحظة ما عندي ما نقدم ليك، ما عندي ما نعطيك، ما بقى عندي حد في الدنيا من غيرك. قررت ننسى هاد الدرب، قررت ننسى هادشي كلشي، قررت ننسى هادشي اللي وقع ليا. ولكن كيف ندير؟ قررت نبدل الجو شوية ونمشي مع هوا جديد. ماشي السياحة، مشيت لواحد المدينة جات حدا البحر. قلبت فيها على الخدمة وكيف العادة ما لقيتهاش، حيت الحالة اللي كنت فيها ما كانتش يشراوهمش يخدموني. الملامح ديال البراءة اللي كانوا فيا ما بقاوش. تبدلت بزاف، ديك البراءة ما بقاتش. بنادم ولا كيشوف فيا شوفة خايبة. وليت مجرم، دارو مني مجرم. بديك الليلة وليت عايشة في الزنقة. كنبات في الزنقة وكناكل من البركاسة، وحتى البركاسة عليها الزحام، غير القشور ديال الخضرة. كان ممنوع عليا نبقى في بلاصة وحدة، كان خاصني نتحرك. كرهت نفسي، كرهت الدنيا. كندوز من حتى المدارس، المعاهد، لافاك، كيبانو ليا الدراري قدي ضاحكين ناشطين. كنبقى نشوف فيهم من بعيد وكنتحرق من الداخل. كيجيني الجوع، كنشوفهم غاديين للمطعم وكالعادة كيضحكوا وانا كنمشي لاقرب بركاسة. ريحتها ولفتها، وليت كنشمها كتفتح ليا الشهية. كنسالي الماكلة، كنمشي لجنب البحر، تماك عالم اخر. تما كنبقى نتفرج في دريات ما عمري ما نحلم بهم. كنت كنشوف السعادة ولكن ما كنعيشهاش. كنشوف الدنيا وما معروضش لي. كاين اللي حالفو الحظ وكاين اللي حالف عليه. هكاك. وهذا هو الخطأ اللي درت. عمرك تشوف اللي احسن منك، عمرك تتمنى اللي عنده، حيت عمرك تعيش سعيد. لبس قدك يواتيك، ظلمت الدنيا في عينيا، مرضاتش ليا نفسي هاد المعيشة. داك النهار قررت ننتحر، عارف بلي الانتحار خايب، عارف بلي جهنم كتسنى فيا، ولكن جهنم حسن ليا من هاد الدنيا. تفكرت هدرة احمد وانا نضحك، اول مرة نضحك من نهار مات الوالد. قال لي بلي جهنم ما خايباش بزاف، حيت غادي نتلاقاو فيها مع المشاهير، المغنيين والممثلين والملوك.
كنت خايف نموت وما يحس بيا حد، نموت وما يدير فيا حد، ما يبكي عليا حد، بحال شي دبانة. وخا هكاك تشجعت، قررت نقتل راسي. في الاول جوني افكار بزاف، نشرب الدواء د الفيران، نشنق راسي، نذبح راسي، نتلح من الفوق. عجبتني نتلح